الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول عليه الصلاة والسلام: للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. يا الله، ما أعظم فضل الله جل وعلا على العبد، ما أعظم فضل الله جل وعلا على من يسير على طاعة الله جل وعلا ويقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم. من صام رمضان إيمانا واحتسابا وجد هذه الفرحة عند فطره قبل أن يأكل تلك التمرات أو يتجرع ذلك الماء، وإذا به يشعر بلذة وحلاوة في قلبه، أثر من آثار فضل الله جل وعلا عليه، وفرحة يجعلها الله جل وعلا في قلبه، وقد يكون من آثارها دمعة تسقط من عينه شكرا لله جل وعلا على أن وفقه لصيام هذا اليوم. وهناك فرحة أخرى، فرحة عند لقاء الله جل وعلا حينما يتقبل الله جل وعلا منه هذا الصيام، وإذا به يفوز بذلك الفضل العظيم حينما يدخل مع باب الريان الذي جعله الله جل وعلا لأهل الصيام. فالله الله أن نجتهد في أداء هذا الصيام كما أمر الله حتى نحقق الفرحتان، فرحة في الدنيا وفرحة في الآخرة.